السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي ندير فيديو على عسر الماء، لا ماشين ديال غسيل المواعن. عندنا هذا التيست هذا تيجي مع لا ماشين. انا نحلو دابا وغادي نديرو التيست مع بعضياتنا. كاينين البنات طلبوا مني في الكومونتير ندير لهم فيديو ديال عسر الماء، هو هذا ان شاء الله. هانتوما كما تتشوفوا معايا كاينين هاد المربعات هادو، كاينين 5 ديال المربعات. هاد ال5 ديال المربعات انا غنديرهم في هاد الكاس ديال الماء، وغادي نشوفوا هاد المربعات ملي غيتبدل لهم اللون تما فين نعرفوا درجه عسر الماء. غنديروه هنا في الماء وغنخليه واحد شويه مما يتبدلوا الالوان ديال دوك المربعات ونرجع لكم. انتما كيف ما تتشوفوا معايا تنتمنى يكون واضح. ها هما المربعات بداو تيتبدل لهم الالوان كما تتشوفوا، التحتاني ولا في الموف، الفوقاني في الموف مغلوق. انتما كما تتشوفوا معايا من بعد ما جبدناه على 5 ديال الدرجات، نقولوا 4 لان هذا شويه ما تبدلش ليه اللون، ولكن هاد 4 المربعات الاولين هما اللي تبدل لهم اللون مزيان. دابا غادي نجيو لا ماشين نضبطوا عسر الماء. غادي نجيو لهاد البوطونه ديال التشغيل غنوركو عليها وغنجيو لهنا وغادي ندورو. غادي يعطينا هاد السهم هكا، غادي نديرو هنا نعاودو نرجعو وغادي نديرو 1 2 3 4 كيف ما شفتوا معايا في دوك المربعات 4. دابا غادي نوركو على هادي باش نديرو التثبيت بحال هكايا وغادي نرجعو. دابا غادي نضبطو الملمع، غادي نجيو لهنا وغادي ندورو هادي غيعطيني نفس العلامه اللي عطاني في الاول. غادي ندور الساروت بحال هكا وغادا نرجع. كاين الاولى الثانيه والثالثه والرابعه، انا غادي ندير غير الثانيه هنايا وغادي ندير التثبيت صافي وغادي انا نرجع. هذا هو الفيديو ديال اليوم باش نعرفوا كيفاش عسر الماء وكيفاش نضبطوا الملمع. تنتمنى الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال ويعجبكم، وشكرا لكم بزاف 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 على المتابعه وعلى الدعم ديالكم، وما تنساوش اشتراك ولايك.